بحمد الله رب العالمين على نعمائه حينا فحينا، نصلي بالسلام على الأمين نبي الأنبياء والثقلين. بمطلع قلبنا طلع السرور، وغردت البلابل والطيور، ورفرفت الصدور بكل فرح، وجلجلت الدفوف على ارتياح. نودع شيخ بلقاس النعماني، وميض جاء من أهل الزمان، بأعماق القلوب على احترامه، بدار علومنا ذات الكرام. هو الشيخ المؤطر عبد حقي، بيان دروسه مثل الرحيق، عميد هداية الإسلام ديني، سليس بيانه شرب الجنان، نموذج حسن خلق للأمين، فيه ترون أخلاق الأمين. إلينا أنت من منح الإله، كياقوت ومرجان نقيه. بحمد الله رب العالمين على نعمائه حينا فحينا، نصلي بالسلام على الأمين نبي الأنبياء والثقلين. إذا نجم الفضا حول الثريا، فنحن بحول بدر الدين ريا. لنا فخر بشيخ النعماني، مفكر ملة الدين المتين، مهارته علوما بالأراضي، خصوصا في بيان الاعتراض. مودة قلبنا عذب الحديث، شيخنا أبو القاسم حديث. فدار علومنا مطر غزير، لنا فيها أساتذ خيار، وقالوا
ربنا كأس الحياض وأسكننا